مرحبا، وصفتنا لليوم ستكون للتخلص من دهون البطن. ستحصلون على بطن مسطحة خلال 7 أيام فقط. ستفقدون 7 كيلوغرام من وزنكم، وخصوصا من دهون البطن. ابقوا للأخير حتى تتعرفوا على الوصفة. سنحتاج فيها لبرتقالتين. نحتاج لبرتقالتين. نقطع البرتقال إلى نصفين. نستخرج عصير البرتقال. عصير البرتقال يرفع من معدل الحرق في الجسم بحيث يقضي على الدهون. كما أنه رائع للتخلص من البطن. نحتفظ بعصير البرتقال جانبا. نقطع الليمون إلى شرائح صغيرة. نضع البرتقال المقطع في كسرولة. نضيف عود من القرفة. القرفة تعزز من عملية حرق الدهون المتراكمة في الجسم، خاصة في منطقة البطن. ثم سأضيف القهوة سريعة التحضير. القهوة رائعة جدا، تسرع حرق الدهون في الجسم وتخفض الدهون في منطقة البطن. سأضيف ملعقة صغيرة من القهوة. نضيف كوبين من الماء. ثم نضع القدر على النار لمدة 15 دقيقة. نصفي باستعمال مصفاة. نضيف ملعقة كبيرة من عصير البرتقال. وملعقة عسل لتحلية هذا المشروب. وملعقة عسل لتحلية هذا المشروب. نخلط الكل جيدا.
يشرب كوب صباحا قبل الإفطار. نستمر في شربه كل يوم لمدة 7 أيام. سوف تحصلون على نتيجة رائعة من أول أسبوع. ستفقدون 7 كيلوغرام في 7 أيام بدون حمية أو تمارين رياضية. هذا المشروب سحري وسيعمل على تذويب الدهون في منطقة البطن. الوصفة الثانية سنستعمل فيها أيضا القهوة. نضع ملعقة صغيرة من القهوة سريعة التحضير في فنجان. القهوة تقلل من الشعور بالجوع والرغبة في تناول الطعام. سنضيف إليها عصير البرتقال. سأضيف مقدار ملعقتين كبيرتين من عصير البرتقال. نمزج الكل جيدا. عصير البرتقال يزيد من نسبة حرق الدهون في الجسم، كما يساهم في إنقاص الوزن. نضيف الماء الساخن. يمكنكم تحلية المشروب بإضافة ملعقة من العسل، ملعقة صغيرة. نمزج المكونات جيدا. يشرب كوب صباحا قبل تناول الإفطار. نستمر في شربه كل يوم لمدة 7 أيام. ستلاحظون نتائج مبهرة للغاية من أول أسبوع. ستذوب دهون البطن تماما وستحصلون على بطن مسطح. ستفقدون 7 كيلوغرام في 7 أيام بدون حمية. فقط استمروا في شرب هذا المشروب السحري. وفي حال كنتم تعانون من السمنة يمكنكم شرب كوبين في اليوم. استمروا في ذلك لمدة شهر حتى تتخلصوا نهائيا من البطن الكبيرة. جربوا الوصفتين للتخلص من دهون البطن. إن كان لديكم استفسار اتركوا تعليق أسفل الفيديو. شكرا على المشاهدة وعلى انضمامكم لقناة مفتاح الحياة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.